حاضرين؟ ايوه، كلنا ايدينا فوق بعض. إيه! بدنا ندبك دبكه سورية، بدكم تعلمونا كيف. ايه. ايه، وبالساحه تلاقينا بالساحة، عليها جوز عيون شو دباحه، تاميخ العين والخديني، تفاحة بتغار من تفاحة. بالساحة تلاقينا بالساحة، عليها جوز عيون شو دباحه، تاميخ العين والخديني. ليش احمد زعلان؟ أحمد زعلان لأنه طموحه كان كبير بال football، وبلش بعمر صغير بنادي عريق جدا بسوريا معروف، يعني نادي الكرامي، وفجأة راح الحلم تقريبا. بالنسبة له أنا بعتقد إنه إن شاء الله لا، إن شاء الله لا، بس لا. هو اعتقد إنه انتهى. هيدي بدك تتذكرها بكره بتصير بطل، please ما تنسى، عم بقول له لبيك اكتب عليها وتذكر انه في ناس بلبنان حبوك ايه وعد ما تزتها، يتذكرها ذكر. اكيد. ريكو بس في اقول شيء؟ ايه. وزعنا هلا الكادويات. ايه؟ وانا بعرف انه هن ناطرين ليفتحوا الكادويات، شوفي شو فيهم، فشو رايكم نكون عم نفتح الكادويات ومن بعد بنكمل. ايه. معقول فينا ومش ممكن يزول، مهما العدو بيقول، مالي حياتنا سلام، سلامك فاق العقول، فينا ومش ممكن يزول، مهما العدو بيقول، مالي حياتنا سلام، سلام سلام لشعب الرب في كل مكان، سلام سلام لشعب الرب في كل مكان. بدنا ناكل، بدنا ناكل، هي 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 بدنا ناكل.